إن شاء الله النهاردة هتكلم مع حضراتكم عن موضوع مهم وهو الكحة. الكحة دايما متخيلة الناس إن مصدرها الصدر. لا، الكحة بنقول السبب بتاعها أي حاجة في مجرى التنفس بداية من الأنف لحد الرئة. طيب إيه معنى الكلام ده؟ إن في أسباب كتيرة جدا للكحة. أول حاجة لو مسكنا الأنف بنقول نزلات البرد. نزلات البرد العادية ممكن يبقى فيها شوية ارتفاع في درجة الحرارة، طفل بيدفى شوية، بيبقى معاه رشح، معاه عطس، معاه كحة. طيب علاج نزلات البرد بتبقى بسيطة خالص، ان احنا بنقول للأم ما تقلقيش طالما الطفل مش مأثرة على الرضاعة بتاعته او مش مأثرة على الاكتيفيتي او النشاطات بتاعته على مدار اليوم. بندي نقط للأنف، ممكن ندي مية بحر او نقط في انواع كتيرة منها، ممكن ندي خوافض حرارة مناسبة، وممكن ندي مضادات الحساسية لو طفل كبير. طيب من ضمن الاسباب برضو في الأنف حساسية الأنف. حساسية الأنف يعني ايه؟ في اطفال بيبقى عندهم حساسية الأنف، دي حاجة زي حساسية الصدر بالظبط. بيبقى عنده حساسية في الأنف بتاعته، بتزيد عند تعرض لأي حاجة من مهيجات الحساسية، زي التدخين، الدخان والأتربة، الرياح، السجاد والموكيت، التعامل مع الحيوانات الأليفة، القطط والكلاب، الروائح النفاذة، البرفانات، الوبر، الصوف، الألعاب اللي هي الدباديب والحاجات المحشية فرو. كل الحاجات دي بتهيج الحساسية عنده، فبتعمل حساسية الأنف. دايما بتوع حساسية الأنف بيبقى عندهم هرش كتير في مناخيرهم، بتبقى طريقة أشبه بالمدمنين كده، عارف اللي هو بيهرش كده، تلاقيه على طول بيهرش كده هو بشكل غريب. ليه؟ مناخيره فيها حكة كتير، فيها هرش كتير، بيعطس كتير. تمام؟ دي حساسية الأنف، بيشخصها طبعا الدكتور وبندي علاج مناسب ليها، وبنقول للأم بعيدة عن الحاجات المسببات للحساسية أو مهيجات الحساسية، ويبعد عن أي مصدر للدخان، ويحط كمامة على وشه وهو طالع الصبح، خصوصا في فصول الربيع والخمسين والتقلبات الجوية. برضو من ضمن الأسباب بتاعة الكحة اللي هي الالتهابات الجيوب الأنفية. الناس اللي بيبقى عندها التهاب جيوب أنفية أو الأطفال بيعانوا من كحة وعطس وارتفاع في درجة الحرارة، ولو طفل كبير شويه بيشتكي من صداع في المكان اللي فيه الجيوب الانفيه تعبانه. طبعا في الحالات دي لما الدكتور بيشخصها بنستخدم مضاد حيوي مع خوافض للحراره مع مضادات للاحتقان عشان نقلل القصه دي. طيب من ضمن الاسباب برضو الحنجره، التهابات الحنجره او بنسميها الكروب او الخناق او التهابات الحنجره. بيجي الطفل بكحه شديده شبه كحه الديك، بيبقى فيه صعوبة جدا جدا في التنفس بتاعه لأن بيبقى مجرى الهواء مقفول. دي علاجها بتبقى جلسات أدرينالين وكورتيزون، سواء في الكورتيزون بياخدوا جلسات أو بياخدوا شراب أو بيحصل عليه عن طريق حقن أو أقراص. طبعا دي بتستلزم أحيانا كتيرة إنه يتحجز شوية في المستشفى لحد ما الأزمة دي تروح، ولحد ما الخناق ده بيروح، لأن هو فعلا بيخنق الطفل جدا جدا، ممكن يزرق منه وممكن لا قدر الله تحصل مضاعفات كتيرة احنا في غنى عنها. طيب برضو من ضمن الأسباب التهابات الشعب والشعيبات الهوائية. دي بتيجي أكتر في الأطفال اللي سنهم صغير، بتبقى التهاب فيروسي عادة، ممكن يبقى بكتيري. في الشعب الهوائية بيجي الطفل بكحة ويجي بارتفاع في درجة الحرارة ويجي بانسداد الشهية أو فقدان الشهية، ملوش نفس ياكل، هزلان وهذيان وتعب، كل الحاجات دي. وطبعا بيتسمع على الصدر بتاعه فيه تزييق، والدكتور بيشخصه بأشعة وبيعمل شوية فحوصات وشوية تحاليل عشان نشخصه. طيب برضو من ضمن الحاجات عندنا اللي فيها كحة الالتهاب الرئوي وهو حساسية الصدر. حساسية الصدر زي ما قلنا زيها زي حساسية الأنف، بيبقى في عند الطفل تاريخ مرضي ان هو عنده حساسية صدر معروف او حد في اسرته، وبيبقى لما يتعرض لاي حاجة من مهيجات الحساسية زي الدخان والتدخين والموكيت وغيرها بتزيد عنده، وبتزيد طبعا اكتر في تقلبات الجو وفي تغيير الفصول من صيف لشتاء او من شتاء لصيف، فصل الربيع، فصل الخريف، الفصول اللي بيبقى فيها حبوب اللقاح زايده، كل الحاجات دي بتزود الحساسيه. اخيرا الالتهاب الرئوي ده اشدهم واعنفهم في الكحه، بتبقى كحه شديده، ارتفاع حاد في درجه الحراره، هزلان، الم في العظم كله، بلغم شديد، طفل تعبان، طبعا ممكن توصل لنهجان وصعوبه في التنفس. عادة الالتهاب الرئوي بنحتاج ان احنا نحجزه في المستشفى عشان بياخد مضادات حيوية كتير، وبياخد جلسات موسعات شعب، وبياخد بنعمل له اشعاعات، نعمل له تحاليل عشان نشخص، وعشان لحد ما يستجيب جسمه للعلاج، وبعد كده بيكمل في البيت.
اسباب كتيره جدا للكحه، مش دايما الكحه بيبقى سببها صدر. الكحه ممكن تبقى زي ما قلنا من اول الانف لحد الرئه. عشان كده هو لما ابنك تلاقيه بيكح يا ريت تروحي بيه للدكتور او اقرب مستشفى عشان تعمل له الاسعافات الاوليه ونديله علاج مناسب في الوقت المناسب عشان ما نطولش معاه. برضو اسف، في برضو من ضمن اسباب الكحه ودي حاجه فجائيه اللي هي بلع جسم غريب. الطفل بلع حاجه غريبه، بذره فاكهه، قطعه رمان، حبايه رمان نزلت، قشره لب، اي حاجه دي بتخلي فجاه الطفل يكون سليم فجاه بيبدا يكح جدا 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 ويشرق، وممكن توصل انه يزرق، ولو ما تلحقش بدري وتعمل له الاسعافات الاوليه لا قدر الله بيتوفى. عشان كده كل اب وام لازم يكونوا متعودين على الاسعافات الاوليه، ان الطفل في حاله الاختناق او في حاله ما يبلع اي جسم غريب لازم بنميله. لو طفل صغير اقل من 6 شهور بنميله، بنخلي راسه تحت ورجليه فوق، وبنمسكه من رجليه ونفضل نخبط على ظهره كتير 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 لحد ما الجسم الغريب ده بينزل مع الجاذبيه. لو طفل كبير شويه بنفضل نضغط له على بطنه وعلى الحجاب الحاجز ضغط جامد واحنا واخدينه على صدرنا. يعني انا باخد الطفل على صدري وبفضل اضغط عليه في بطنه، بزود البريشر او الضغط بتاع البطن والصدر بحيث ان اي حاجه اساعدها انها تطلع لبره، ولو لاحظتها ممكن اطلعها بايدي من بقه او كده هو عشان نحافظ على حياه اطفالنا. اتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا معانا من الفيديو، وان شاء الله الى اللقاء في فيديوهات كتير من دكتور النونو. شكرا لمتابعتكم واسئلتكم اللي بتبعتوها ان كان على اليوتيوب او فيسبوك او تويتر، وان شاء الله دايما نكون على تواصل مستمر، واتمنى انكم تكونوا استفدتوا. شكرا جدا لكم.